السلام عليكم، مساء النور زبائن الكرام، صحة عيدكم ومرحبا بكم. toujours بازار ماليزيا يحييكم ويتمنى لكم راكم bien، راكم انتيك. bon، بمناسبة هاد السخانة اللي دخلت وهذا الصيف اللي جانا قوي، جبنا لكم tricot pour homme، حاجة باهية بزاف. فيه les motifs بزاف. فيه بزاف les motifs. 70 فخاوتي ياك. qualité باهية بزاف، و même le prix درنا له prix باهي بزاف. هذا درنا غير 70، في les tailles disponibles من S حتى 2XL. وايضا جبنا ensemble في لاكوست، ensemble في لاكوست. هذه les motifs تاع لاكوست. les motifs تاع لاكوست هذه، وكاينه في الشارك. الشارك ensemble. وكاين هذه ensemble بال short، ايضا جبنا تاع taille صغيره. هاي الصغيرة اللي كنتو تعرفوا. هادو كامل فيهم بزاف les motifs، فيهم بزاف les couleurs، même des ensembles بزاف تاع بالشورت فيهم منا، راهم disponibles في البازار تاعنا. مرحبا بكم وتحياتنا وامسيه سعيدة وسلام.